شو اسمك انت؟ هاي هواية خفيف. هواية. شو اسمك؟ بزون دايس فار. الاسم مو غريب علي ها؟ هاي سيدي الله يحفظك، كان عندنا وزير سنجاب لاحق فار. سنجاب. بلي بلي. الشهيد ها؟ بلي استشهد سنجاب. بزون؟ بلي. بزون. بلي. من عده بلبول. بلي. بزون اذا نادوك بزون لازم تقول مياو. بزون، السنجاب شو يقرب لك؟ خالي. خالك، ما شاء الله، نفس الحس ونفس النبرة ونفس الوزن ونفس الشكل. خالو سيدي خالو. ونفس الفنيلة ها؟ بزون وين كنت انت؟ انت من يا محافظة يا بزون؟ محافظة بابل. بابل، ومن يا قضاء؟ الحلة. بابل حلة؟ هاي وين؟ ويلك الحلة. حلة. حلة، حلة هاي جدرها. حلة، الحلة. بلي سيدي الحلة. ومن يا منطقة؟ منطقة المنطقة المحلول. المحلول. زين انت بزون طبعا كنت بالكويت. بلي سيدي بلي، كنت بالكويت. بالكويت طبعا بطل. بلي. وين كنت في الكويت؟ كنت بكركور. هاي شنو؟ شنو كركور؟ كركور هاي عندنا بالشمال هاي. بسليمانية. ولك شمال العراق هاي مو هيك بالناصرية. ولك بزون. بلي. ولا الصدق؟ الصدق سيدي. انت كنت بالكويت ولا لا؟ سيدي ضيعت وهربت. انطيني المسدس. خاين. وجاي تطلب انواط شجاعة يا كلب يا بزون. سيدي. طول عمرك بزون حرامي. سيدي أتوب. كلب بزون الشرها على برحي اللي يحط بزازين بالجبهة. ايوه. أتوب سيدي أتوب. انت الله على بزون هاي اللي سواد وجه للحزب. انطيني كتلة سيدي كتلة. امشي ارموا بالشارع اللي انت الله عليه بالشط. شلب جاي ياخذ انواط شجاعة. شلب.